بتلزمكم أكثر شيء هلا؟ بيجامات وأحذية. هلا صار لي أنا 3 أيام، محتاجين أكثر شيء هلا لبس للأولاد، بس هذا اللي محتاجينه هون، يعني بس لبس للأولاد، جيليتات، لبس أحذية، هذا ولا كل شيء موفرنا هون. الله يكثر خيركم ويعطيكم ألف عافية. الله يسلمك يا رب. ما عندي شيء البس اجري انا واولادي، ولبس طلعي على طاقة الروب. اجتني هي شهادة عتيقه والله. ايش كمان خالي لازمكم هون؟ بدنا نلبس، ما عندنا لبس. والله يا اخي ما في عندنا لبس. في عندي 5 ايتام وبنتي. مرحبا خالي، بتقدري تحكي لي من وين جايين انتم وكم يوم صار لكم هون؟ جايين خلص صار لنا شي 4 ايام، ونحن جايين على طريق صار في قذايف كثير وضرب رصاص، وقعت بنتي كانت انقلعت عينها، وجينا لهون ما في ثاني نهار كمان اختي هون مات من البرد، اجت رطوبة عليها ورجلها تشرب ما تحمل كمان مات، لانه من البرد. باركين يعني بدك تقولي مثل بالشارع، جينا البرد من شو طرف، ما في لا دفا ولا غرف نروح فيها، الغرف كلها بلل جوا. يعني لازمنا أكثر شيء تدفئة أو مكان يعني نبرك فيه، مو هون يعني على الهواء. غرفة حيلا شيء نبرك أحسن ما باركين هيك يعني بالشارع تصيري باركين. صح، إن شاء الله نقدر نساعدكم يا رب.